السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ سمحوا لي كنتعطلوا عليكم. دابا نجيكم بواحد الشيوه جديده، وتسمحوا لنا على التعطال. هادشي اللي كاين دابا الوقت شويه ما كتسمحش. ودابا اليوم جالسين قلنا ندير لكم شي شيوه زوينه، وحاولوا تتبعوا معنا وتحاولوا ديروا لنا مشاهده وجيم وابوني باش حنا نتشجعوا ونديروا الجديد. يلا على بركة الله نوريكم شنو غادي نديروا اليوم. نديروا بحال اللي كتشوفوا دابا عندنا واحد الطاجين ديال الفرخ، واحد شويه ديال السردين. الطاجين ديال الفرخ نديروا طويجين بالفرخ ونديروا معاه فواكه البحر، وعندنا ندير واحد شويه ديال الشطون ونقليوه في المقله كما كتشوفوا. هو الفرخ ديالنا هو هذا، عندنا شويه ديال السردين هو، عندنا فواكه البحر كيما كروبيط وكلامان، وهاد شويه ديال الطاجين ديال المطيشه ولا نديرو في الطاجين، وديك خلاص شرموله بالشامبينيون وراقص الناموسه شويه د عطريه والكمون. كما كتشوفوا هي الشرموله راه حنايا ديجا صوبناها ومالحه ناضيه، وكتشوفوا شويه ديال الطحين اللي غادي نديرو مع الشطون اللي نصوبوه. عندنا كويس ديال الزيت، الطواجن ديالنا والمقيله ديالنا اللي غادي نخدمو ان شاء الله. وعلى بركه الله غادي نبداو ان شاء الله دابا ان شاء الله بالتقديم المقادير. كما كتشوفوا غادي نبداو ان شاء الله. دابا نبداو ان شاء الله بالشرموله ديالنا. كما كتشوفوا نديرو غير الشرموله ديال الشامبينيون نخليوهم هما التوالا. هنا شويه ديال كمون في الحمراء، نبداو نخلطو. ندير شويه ديال المويه، داكشي عندنا غير شعبي ماشي زعما راه بريستيج، داكشي ديال على الاصول. نديرو هادي هنايا بلاصه نحتاجو شريميله، وناخدو الطواجن ديالنا نبداو بركة الله. غادي نبداو بسم الله. نبداو هذا القزبور، ديك الجذور ديال القزبور باش نديرو من هنا باش ما يلصقناش الطاجين. نطلقنا ديك الحوت على الطاجين. دابا نبداو نشربو هذا الطريف ديال الفرخ. هذا زوين، هذا فيه اللحم دغيا كيطيب، فيه لا شوك لا والو. على بركة الله غادي ناخدو هاد شويه ديال الفواكه البحر، ناخدو شويه ديال الشريميل ديالنا نديرو هادي هكايا، نشربو بيه هكايا. ونديرو من هنايا جربوها كيجي بنين ولدي. اكثر هذاك الفرق شويه فيه مزيان فيه اللحم، ما فيه لا شوك ولا والو.
دابا نبداو عاوتاني المطيشه ديالنا نستفوها هكا، نديرو على حسب الديكور. حنا ما نديرو لا بطاطا لا هادي لا هادي، خفيف، طاجين خفيف. ناخدو هادي المطيشه ديالنا لاصوص، المطيشه نديرو فيها شويه الشطه كما كتشوفوا، نخلطو نزيدو ليه الزويته، نص كاس ديال الزيت، هاي كاس صغير. هاي خلطناها. دابا ناخدو ديك الشامبينو ديالنا، نحاولو تا هو نديروه هنايا. ناخدو ورق الناموسه باش ما نخويو عليهم هاد لاصوص، هما يكونوا شاربين لاصوص. هانتوما كتشوفوا الطاجين. دابا بقى لنا دابا يلاه باش هانتوما الطاج ديالنا واجد. حنا ما درنا فيه لا ما لا والو، لان هنا الحوت يطلق الماء وهاديك لاصوص، عندنا لاصوص بالزيت ومطيشه، لا يطلق الماء. اكثريه الحوت دغيا كيطيب، الا درتي الماء ما غاديش يطيب دغيا. دابا هذا تشحر اللحم دغيا، ديك اللحم ديال داك الحوت غير هي طايبه مزيان مجهده دغيا الحوت كيطيب. راكم عارفين الحوت دغيا كيطيب دغيا. ايوا نتمنوا يعجبكم الطريقه وتجربوها ودعمونا بابوني وجيم، وخليكم معنا باش ندوزو للطريقه المرحله الثانيه. انا رجعت لكم دابا. حنا كنشوفوا كما كتشوفوا الشطوم ديالنا، الشريمه اللي بقات من داك اللي صوبنا قبيلاتي، طاجين، وكذلك هو الطحين ديالنا. عندنا المقيله ديالنا ان شاء الله، وهاد شويه الزيت غنحتاجوه. وخليكم معنا الطريقه الثانيه. يا بسم الله. كما كتقولوا نشوفوا الحوت ها هو، نديروه هنايا شرمل. هانتوما شربنا الحوت ديالنا كما كتشوفوا. دابا غادي نمشيو للطريقه ديالنا ديال الطحين. هو المقله ديالنا نحتاجو دابا. غادي نمشيو للطحين. نديرو الطحين ديالنا. هانتوما هو الحل ديالنا، درنا له الطحين ان شاء الله. ودابا حنا درنا المقله درنا فيها الزويتات كما كتشوفوا الزيت. غادي نبداو نسفو. بسم الله. نسفو حبه حبه كما كتشوفوا. دابا كتسيفا هكا راه كيجي زوين احسن من داك المقلي بزاف. الانسان اللي كيتبع القلي بزاف راه خايب، كيجي شويه الزيت بزاف، راه كتعرف الكوليسترول مزياناش. هكا احسن مادام يدير شويه الناشف عاوتاني. هانتوما هاد الطريقه ديالنا هي السفنه كما كتشوفوا. تخليوهم تنطيبوا ان شاء الله، وغادي تشوفوا كيجي زويون ناشف، ما فيه الزيت بزاف، وما بحال اللي كيجي ما بين وبين. ونخليكم معنا وتشوفوا معنا بعد ما يطيبوا.
دابا هاد الطحينات شويه هذا غادي نديرو داك الشريميله، راه كتعجبني ديك الشرموطه كنقولوا لها حنا كريسه غنديروها ان شاء الله، نخلطها من الشريميله اللي بقات لنا ونديرو قليوه حتى هي شويه زويته كتجي زواونه على قد ما ياكل. مخلطاش بزاف غير شويه نخليوها. المهم كتعجبنا ديك ديال الحوت، شريميله الحوت كنجيو كنديروها في التالي كتجي شهيوه زوينه. الاول خليكم معنا، حنا دابا نديرو هادشي على البوطه يطيب وهذا نديروه في الفران يطيب ان شاء الله، ولا على البوطه نديروه على البوطه من الاحسن. وخليكم معنا حتى التالي ديال الفيديو، حتى التالي ديال الفيديو باش نشوفوا الطياب كي داير، ودعمونا وحاولوا ديروا لنا مشاهده وديروا لنا ابوني وجيو، باش ديما نديروا ان شاء الله الجديد باش مابقاوش نطولوا عليكم. وخليكم معنا مور الشهيوه ان شاء الله، مور الطياب. السلام عليكم، حنا رجعنا لكم دابا. كما كتشوفوا الطواجن ديالنا هو كي داير، هانتوما ها هو هذا الشكل اللي داير. حنا زدنا عليه ديك الحراس هنايا كتشوفوا السردي، هذاك الشطون ديالنا هو كي داير حتى هو كيتقلى. وهذا دوك الكريسات اللي قلت لكم غادي ها هما ديال الطحين وديال الشرموله ديال الحوت. كنلعب زدنا عليهم شويه ديال كراميل، شويه ديال كروفيل شحال معاهم، درنا شويه ديال عصير بربه مع عصير بربه، ودرنا له شويه ديال الجو دورونج وشويه البنان باش يجي قاصح كيجي خاطر شويه. ونتمناو تعجبكم الوصفه ودعمونا وتشجعونا وديروا لنا ابوني وجيم باش ديما ان شاء الله يكون جديد وندير لكم ان شاء الله، مابقاش نتعطلوا عليكم. وشكرا، ونتمناو لكم شهية طيبة للجميع، والسلام عليكم في فرصة قادمة إن شاء الله.